تحت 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 تحت. اجي وديعك اجي. اخوان الاخوات، اهلا ومرحبا بكم. فين ما حطيت شي فيديو الا والناس كيسولوا فين هو عكا، غبر عكا. كاين اللي مشى بعيد كيقول لك بانه راه بعتيه كاع. عكا راه مازال، راه غير قطعتيه الرضاعه، وهاد الايام تشغلت شوية يعني باش انني ندير معاه فيديوهات وداكشي، هذا هو علاش فيديو. المهم عكا راه مازال ومازال غادي يبقى ان شاء الله هنايا حتى يموتوا ولا نموتوا حنا. ما شاء الله اللهم بارك. كيف كتشوفوا عكا تبارك الله راه ولا اكثر من الخرفان يعني ديال العام اللي فات، ولا اطول منهم ما شاء الله اللهم بارك. شبعان الربيع، وحتى ملي كنعطيه الرضاعة يعني ما كيكملش الحليب ديالو، هكا راه باغي غير الحليب. المهم الاخوان يعني باذن الله دابا حاليا كاينه شوية ديال البرودة، مجرد باذن الله ما غادي تكون واحد يعني ما يدخل الحال غنضربوا ليه شي تدويشه. واخا بعض احيانا يعني انك تدوش الخروف يعني كتحيلو داك السمق ديالو، يعني داك الليدم ديالو، فكيولي ممكن يتعرض لامراض، ممكن بزاف ديال المشاكل، ممكن ما ندوش ليهش كاع يعني يبقى عادي. مع فملي غادي يسخن الحال يعني الزيبه تنشف، يعني غيبقى يتفرد داك الوسخ وغادي يولي نقي بوحدي بلا ما تحتاج انك تدوش ليه. الاخوان الا لاحظتوا حتى قرب هنا عبد، الا لاحظتوا هنا الاخوان ما بقاتش عنده ديك الخزازه، يعني انت التحيدات كانت عنده هنا وحده ولهيه، ما درت له لا دواء صراحة لا والو. وفايت لي قلت لكم يعني راه ما غاديش تبقى ديك الحزازه باذن الله غتحيد. هكا بغيتي الحليب، ايوا دابا راه كبرتي تبارك الله الربيع شبعتيه، اش بغيتي؟ المهم تحية للعشاق ديال عكا المشاغب. ففين ما حطيت شي فيديو انا صراحة ما بقاش عندي الوقت باش انني نوثق معاه فيديوهات. فين ما حطيت شي فيديو الا والناس كيسولوا فيه فين هو عكا، واش بعتي عكا؟ ها هو عكا الاخوان، عكا اجي. يا ريت لو انه كان كيهضر يعطيكم شي dédicace ولا شي تحية. عكا يا ودي عكا، قرب عندك شد عكا بوحدي باش يشوفوه. ها هو عكا يلا. ما شاء الله اللهم بارك، شبعان تبارك الله. وراه يلاه داويتو هاد الصباح هذا فهاد التعليمه الصفراء هادي، راه راه كتشوفوا في الاغنام كاملة، يعني داويتهم الدواء ديال الغش والمراره، لانه الغنم اللي جبت من عند الاخ عبد الكبير مخننه، فدرت الدواء لكل شيء. ما شاء الله اللهم بارك. هكا اجي ها هو هكا الاخوان، هكا باقي وغادي يبقى باذن الله الى اخر. ما شاء الله اللهم بارك. والله هكا تبارك الله الى احسن من الخرفان كبار، ها بحال هذا ديال العام اللي فات، ها هو احسن منه تبارك الله. هما ديال هذا العام راه فايتهم اللهم بارك. ما شاء الله يا ودي عكا يا ودي.